والله انا اسفه على اللي هقوله ليكي دلوقتي، بس انتي ممكن تكوني بتعملي كل حاجه للحبوب، سيرامات على كريمات، ومع ذلك في حبوب سخيفه وصغننه في منطقه الجبهه عندك مش راضيه تروح. تخيلي ان السبب هو شعرك والشاور. لما بتاخدي شاور وتغسلي شعرك بالشامبو او تحطي البلسم وحمام الكريم، تسيبي الميه برغوه المنتج تنزل على وشك بمنطقه الجبهه، هنا بيحصل الكارثه. المنتجات دي غنيه بالزيوت والسيليكون والمواد التقيله اللي معموله للشعر بس. علميا المواد اللي في المنتجات دي بتسد مسام الجبهه فورا وبتتحبس مع دهون بشرتك وبتعمل حاله اسمها بوميد اكني. حبوب صغننه مدفونه تحت الجلد وملمسها خشن جدا، وعمر السيرامات ما هتعالجها طول ما انت بتسديها بعد كل شاور بتاخديه. الحل السهل والموثوق، اغسلي شعرك الاول لورا، واخر خطوه خالص في الشاور انك تغسلي وشك بالغسول بتاعك علشان تضمني انك شلتي اي بواقي من منتجات شعرك. طب لو عملتي كده وبرده ما راحتش، جربي الطريقه اللي نجحت مع ناس كتير جدا. استخدمي شامبو قشره في ماده الكيتو كونازول زي نيزابيكس، حطيه على جبهتك من 3 ل 5 دقائق بس، واغسلي وشك بميه. ده بيقضي على الحبوب الفطريه في اقل وقت ممكن. جربي التركه دي، وعلشان تكوني دايما كيكه عيدي حسابات الشاور بتاعك. تابعي الفيديو هنا علشان نفهم كيمياء بشرتنا صح ونوفر فلوسنا.